Salut mes abonnés, j'espère راكم ملاح. اليوم جيت نبارطاجي معاكم هاد la vidéo. ماذا بيا قبل ما نبداو la vidéo ديروا لي j'aime، ولا عندكم كاش question دخلوا لي commentaire. Les abonnés اللي جاوني جدد نقول لكم مرحبا بكم. Normalement راني ريبونديت على كامل les questions تاعكم، واللي مازال ما ابونيونيش في انستغرام ماذا بيا كام تروحوا تابونيو فيه. ما كاش فينا اللي ما شافش عاشور العاشر، وكامل على بالنا بلي فيه 3 séries. La série الاولى وال deuxième تورنوهم في تونس، par contre la troisième série تورنوها في الجزائر، exactement في هاد القصر فانتازيا لاند. هاد القصر جاي في العاشور. تبعوا معايا la vidéo حتى la fin، دوك ندخلوا للقصر ونفهمكم في كامل les détails. كي ندخلوا للقصر تحسوا روحكم عايشين في العصر القديم. غير تدخلوا للقصر تصيبوا هاد la place يكرو فيها les tenues تحبوا تلبسوهم ديروا shooting داخل القصر. L'accès parking 200 دينار، 20,000. وباش تدخلوا داخل القصر لازم تخلصوا. كي يكون واحد وحده يخلص 500 دينار، 50,000. Deux personnes تخلصوا 1000 دينار، 100,000. 3 personnes تقعد 1000 دينار. Les enfants moins de 12 ans ما تخلصوش عليها. عنده شهر من اللي حل. Avant كان l'accès للواحد 400 دينار، maintenant كي رحنا حنايا صبناه 500 دينار الواحد. هاد ال plan دايرينو باش تعرفوا كامل البلايص اللي فيه وتروحوا تفيزيتيوهم. حبيت نقول لكم بلي حل على 3 تاع العشية ويغلق على 1 تاع الصباح، و chaque jour كاين programme. Donc اللي يحب يروح زعما في la journée ويشوف ال programme واش كاين يدخل la page تاعهم يعرف كامل هذيك la journée واش فيها. انا كي رحت على 7:30 داروا magicien، après film، وعلى 10 يجيبوا un chanteur، دائما عندهم chanteur. وكي رحت انايا جابوا سليم شاوي. Bon هاد القصر الحاجة اللي عجبتني فيه que فيه بزاف بيبان، وكل باب مسمينها كيما زمان. كاين باب الخير، باب السعد، باب الرزق، باب السر، كاين بزاف تاع بيبان. وكي رحنا ما صبناهمش كامل محلولين parce que ما عندوش بزاف من اللي حل، وكاين اللي راهم حالين وفيهم les activités لداخل، كل واحد واش داير activité. وهذه هي باب الحبس، باش تدخلوا ليها لازم تشرو ticket. 50,000 فيه 3 jeux، و60,000 فيه 4 jeux. وهذا الحبس جاي كيما Fort Boyard. Bon باش تدخلوا ليه avant يحطوكم داخل الحبس، تسناو le temps اللي يجي دالكم وتخيروا jeu اللي تحبوا تلعبوه. هنا دخلونا للحبس وغلقوا علينا، رانا نستناو وقتاش تجي دالتنا ونخرجوا نلعبوا les jeux. هذا هو ال premier jeu اللي لعبناه. Bon حبيت نفهمكم principe تاعو. لازم تحطوا les pièces، واللي غرقها الاولى هو الخاسر، même اللي يخلصوا له les pièces الاول هو الخاسر. حنا هنايا ربحناه. وهذا هو deuxième jeu اللي لعبناه. Bon هنايا تلعبوا لازم ما يطيحولكمش، لازم تكونسونطريو فيه concentration. Voilà, mais لا غالب انا هنا كي كنت نطلعها طاحولي parce que كي عوج لي هذيك l'équilibre راح صافي طاحولي وخسرت, dommage. وهذا هو troisième jeu اللي لعبناه. هنا لازم تكونوا تشفاو très bien parce que يخلي لكم هنا واحد 10 secondes تشوفوهم، لازم تشفاو عليهم après تحطوهم. حنا هنايا جبناهم كامل à part وحده برك ما جاتش identique كيما الاخرى. وهنا رانا خرجنا من باب الحبس. انا عجبوني بزاف les jeux، 50,000 ماشي خساره parce que تلعبوا ديكوفريو حاجه جديده. Après رحنا نزيدو نديكوفريو بلايص واحد اخرين. Bon, نسيت باش نقول لكم que قبل ما تدخلوا لهذا القصر برا كاين ثاني les jeux pour les enfants et les adultes، صافي تقدروا تزيدوا تلعبوا برا. نكملوا مع البيبان. هاد الباب واسمها باب الصحراء، دخلت ليها يبيعوا فيها les bijoux. الا حبيتو تجوا ليه ما حش تندموا parce que هاد القصر راح ديكوفريو فيه بزاف حاجات. وهاد القصر لو كان تفيزيتيوه ما حش تندموا عليه parce que فيه بزاف حاجات راح تشوفوهم ديكوفريوهم، و même لو كان تكونوا une famille هكا ما حش تتقام لكم غاليه بزاف. هاد الباب واسمها باب القبايل. Bon, قبل ما تدخلوا لهنا لازم تشرو ticket ب30,000. تدخلوا تحبوا يديروا لكم هذاك الحرقوس تاعهم وكلش، تنحوا صباطكم عند الباب وتدخلوا يديروه لكم. Même les enfants يقدروا هنا يدخلوا يديسينيو ولا يمدوا لهم هذاك العقاش يخدموا des bracelets وكلش. صافي اللي عندهم les enfants هنا حيسيبوا روحهم. ما حبيتش تجي la vidéo طويله بزاف، alors سيت من كل حاجه نوري لكم شويه. Après رحنا لباب الاوراس. هذه الباب واش فيها؟ يبيعوا فيها حاجات salées وحاجات sucrées. هنايا دخلنا دايرين des tables لداخل، même كاين des tables دايرينهم برا. Pour l'instant كاين غير هذا اللي راهو حل في هذاك القصر parce que مازال ما حلوش كامل. Bon, c'est bien, انا عجبتني هاد l'idée. دايرين هناك شغل قاعده يقعدوا les familles. والحاجه اللي عجبتني la décoration هنايا، هاد ديكور تحسوا روحكم كراكو في قصر. والحاجه اللي روماركيتها في المملكه العاشوريه les prix شويه طالعين. Par exemple حنا هنايا كوموندينا قلب اللوز ولاتاي و jus. Bon, عندكم لاتاي 100 دينار، القلب اللوز simple 100 دينار، محشي 150 دينار، وربيبه 100 دينار، وقرعه ما ب 50 دينار. عندهم même les salés, les mini hamburgers و les mini tacos هادوك 150 دينار. نتمنى تكون عجبتكم la vidéo. انا رحت ليه وحبيت نبارطاجيه معاكم هكا باش يكونوا عندكم بزاف les informations عليه قبل ما تروحوا. ماذا بيا ديروا لي j'aime وتابونيو في la chaîne، ولا عندكم كاش question خلوها لي في commentaire، même تحبوا تبعثوا لي des messages في الانستغرام، ان شاء الله نريبوندي على كاع les messages تاعكم. واللي مازال ما ابوناونيش في انستغرام، ماذا بيا كاع تروحوا تابونيو انستغرام تاعي ميليسا كرياتيف، وما تنساوش تابونيو في la page تاعي في الفيسبوك ميليسا كرياتيف. وراني حليت لكم groupe في الفيسبوك، ماذا بيا كامل تروحوا تدخلوا فيه هكا باش نبارطاجيو les informations بيناتنا، و même اللي عندهم كاش des bons plans هكا يعرفوهم نفيزيتيوهم ولا، ماذا بيا كامل نتشاركوهم مع بعضنا بعض. Bye, à la prochaine vidéo ان شاء الله.